لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. خاوتي شوفوا واحد واش قال لي في ال commentaire، قال لي حاب نعرف وعلاش كولا الموتور نتاع الطوموبيل نتاع شلف. هاي شلف، هاو موتورها مكولي وهاو فايز يخدم فيه، وانت عمي يوسف عنابه هاو مكولي وهانا نركبوا له في الموتور. لا اله الا الله محمد رسول الله. مول الطوموبيل جاب الطوموبيل يمشي، دخلت تمشي، هذا وين جبتها؟ دخلت تمشي، كنا دايرين vidéo live، ديمونطينا ال carter. ها هو اخويا اللي قلت لي في ال commentaire علاش كولا. ارواح لطفي، شوف شوف وين لقيناهم وشوفوا كيفاش لقيناهم. يا اخي يا اخي، مول الطوموبيل واقف وطوموبيلته شكون دخلها للكراج؟ انت دخلتها للكراج وهاي لك، وحنا رانا والصباح خدمت وحده ورحت الحمد لله، خدم وحده قال لك انا نخدم بهم زيد تجيبها لي. هذا هاو الموتور مكولي، انا نركبوا له، قال لي ركب لي جديد. هاو ليك هذا تاع شلف، هاو ليك مكولي ورانا نركبوا له في واحد اخر la casse، وهاو ليك بسومه طرية وبنينه. علاه قال لي كوليت هذا؟ شوف السيد، لا اله الا الله محمد رسول الله. ندخلوا انا والمدهوس راح نديروا vérification، نطلب من الله عز وجل ان تكون الخسائر صغيرة اليوم. يعني الشيء اللي درناه باش نسلكوا اصحاب السيارات، تم انقاذ اليوم ما يقارب حوالي 80 سيارة، 80 سيارة يعني كانت راح تكولي. شوف خويا العزيز، الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر كبيرة والحمد لله كثيرة. الله اكبر الله اكبر. الزيت مازالت سخونة، يعني خايف تقطر لي في عيني. اصبر اصبر اصبر. با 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 با, با. شوف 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 الحالة اللي وصل ليها. شوف الله اكبر الله اكبر الله اكبر. يا ربي دخلت الطوموبيل تمشي، وشوف وين يجوا les collatérales، شوف كيفاش صرا لها ال vilebrequin. شوف وين كان يحك، شوف اخي الزبون وين كان يحك. يا من تمتلكون سيارات تيروك، كاميك، تيكروس، تيكوان، بولو، إيبيزا، أرونا، التايغو، الكاميك، الطاروس، الطاكوس كما قالها لك، الطاروس. شو خاوتي، الله أكبر كبيرة والحمد لله كثيرة. الحمد لله يا ربي. رانا نبارطاجيو فيديوهات، الناس راهي تبيبلينا في الصفحة، الدال على الخير كفاعله. شوف les collatérales، شوفوا وين كانت تحك ال vilebrequin. نطلب من الجميع الحيطة والحذر، وفي إطار الحملة التحسيسية التي اجتاحت مختلف ولايات الوطن، يعني وصلت النداء نتاع أعضاء المجموعة الطيبة، وصل حتى خارج الوطن ماشي غير في الوطن، ودرنا les collatérales 200,000، وأنا أعرف ومتأكد أنه سيخلق لنا أعداء كثيرة، وسترون في المستقبل وستصدقون ما أقول. أتمنى من أن يقف معي المواطن الجزائري الذي أنا أسعى جاهدا إلى خدمته وإنقاص العبء الكبير عليه. نتمنى من الجميع أخذ هذه النصائح بعين الاعتبار والحيطة والحذر في إطار النصائح القيمة التي هي في يعني في صالح المواطن الجزائري. احنا ماناش نقولوا للمواطن الجزائري بلي موتورات عيانين ولا ما تكسبوهمش. يعني الناس اللي راهي ماشي علماء، مفكرين، داروا هذا ال défaut. يعني تخايل باللي des ingénieurs خلقوا défaut وحنا كنا لهم بالضد. أبناء الجزائر ينقذون الجزائريين والجزائر من أكبر مصيبة كانت أن تصيب الجزائريين، يعني القاتل الصامت. هذه القاتل الصامت، القاتل الصامت معناتها تكوني لك الطوموبيل بدون أي سابق إنذار، بدون أي إنذار مسبق، وتكلف المواطن الجزائري كالوباء، كالوباء الذي يصيب المواطنين، هو وباء يصيب جيب المواطنين. يعني تخيلوا لو كان ما نتحدوش كجزائريين ونعموا الفكرة، وكاين des mécaniciens زملائي. راهم يخدموا، ربي يعاونهم. يعني ناس راهي في مختلف ولايات الوطن. حتى نقول لك ما يهمكش السعر تاع الكاله ولا تشقى على جال عندي على 200، اخدمها في ولاية قريبه ليك، لانه الشيء اللي راني نشوف فيه والله كثير، يعني خسائر يتكبدها المواطن. تخيلوا باللي كل مواطن يشري موتور ب80 مليون، يعني راح يدونا العملة الصعبة من الجزائر ويصيبوننا بخسائر كبيرة. ونحن كأبناء هذا الوطن وعندنا غيرة على الوطن هذا ونحبوا بلادنا، لازم نسلكوا بلادنا من شتى هذه الأمور. يعني يدونا دراهمنا بيدينا، لا لا، ما نخليوش. يعني لو انه نسلك في اليوم 80 سيارة وتكولي ثلاثه، نسيو هذوك الثلاثة ونقصوهم. لازم نديروا اليد في اليد. خلونا من الغيره، خلونا من الحسد، خلونا من الفتنه، خلونا من النميمه، خلونا نديروا الاتحاد كميكانيكيين كاع، نبارطاجيو فيديو واحد. خاوتي، رانا نخدموا في les collatérales تاع التيروك، تاع الكاميك، تاع السيريويت، تاع الايبيزا، تاع الارونه. كي نكملوا ونسلكوا الجزائريين، معليش لا حبيتوا تحاموا فيا كاع راني قابل. انا راني خوكم عند ربي ونحبكم كاع، ما عندي مشكل حتى مع واحد. خلونا دوك نسلكوا المواطنين من هذا الامر، هذا الوباء الفتاك الذي يفتك بمحركات الجزائريين، هذا الوباء الذي تم ابتكاره من اجل يعني القضاء التام على المحركات، وصل سعر المحرك الى سعر خيالي. نطلب من الجميع الحيطة والحذر والتمسك بالروح العمل والميكانيك. كميكانيكيين بارطاجيو فيديوهات كامل على مستوى التراب الوطني. قال انا ميكانيكي نقدم رساله، خاوتي ارواحوا تخدموا les collatérales. معليش خدم له تمشي، انا نشوفك تخدم وتبيبلي فيديو وتسلك انسان، انا عندي اجر عند الله عز وجل. خلونا نتحدوا، خلونا نكونوا يد واحده، لانه الامر كل يوم راه يتفاقم ويخرج عن الموضوع. خوتي، اني خوكم لوجه ربي، راني نقول لكم لوجه ربي، راني نحلل فيكم كميكانيكيين. بيبليو فيديوهات على التيروك، على الكاميك، على السيريويت، على الايبيزا، على البولو، في عنابه، في وهران، في قسنطينه، في تلمسان، في بوسعاده، في الجلفه، في مختلف ولايات الوطن. لازم نتحدوا باش نديروا ونخدموا هذا الوباء الفتاك، هذه القطعة اللي عطيت لها اسم القاتل الصامت. نطلب من الله عز وجل ان تكون الاضرار خفيفة يا ربي. خوتي، لم اجد الكلمات، حتى الريق انشف لاعبر. خاوتي، خدموا طوموبيلاتكم. والله رسالة نتاع واحد لخاوته، ما تجي شرط لازم تجي ليا ولا تجي لعندي، الرزق ربي هذا يروح كاتبه. ايوه، المهم خدم طوموبيلك ولا لا. المتوسط المتوسط، احنا من بكري des kamikazes في الخدمه، نطايو ونديروا les cales ونركبوا له، ومول الطوموبيل يدير معنا القلب، الا سلك يدعي لنا وإلا ما سلكش يدعي لنا. هيا انا الريسكي ونبات برا. هيا فايز، الموتور راه قريب يوجد. هيا الفايز، هيا فايز، هيا فايز، هيا فايز. سلك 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 يا مواطن يا جزائري، صح ولا راني غلط؟ لاستيك تعاوننا معاه، ديروا اليد في اليد. هاو الموتور تاع الشلفي كولا، ها الصق شلف، شلفطها شلف شلف. هاوليك الشلفي علاه كولا، ها شوف les collatérales، شوف شوف، ما تخليش علاه تشوف روحك كيما هذا. ها ما لحقناش، الله غالب. شو كيفاش كولا، هذا كولا. ها عمي يوسف من عنابه قال لك متفرج، قال لك الله غالب غلبوني ولادي في الراي، ما كاش منها، ما كاش منها حتى ولا حتى كولا. ها عمي يوسف، موتور جديد كاين، moteur la casse كاين. ها ولا راني غلط؟ رانا نسلكوا بالناس. عبالك les collatérales باش يوصلوا للحالة هذه، هذا كاع الاستهزاء. هيا تضامنوا معنا les mécaniciens كاع، ديروا هاشتاغ وبيبليو les vidéos وخدموا، ربي يعاون. السلام عليكم. شنو بيعهم غير 200,000؟ هذيك كل واحد، لا لا، كاين مساكن راهم يشروهم غاليين. واش يدير؟ واش يدير يا حليل الناس؟ حنا طاحت لنا affaire، عم بيت لك طاحت للناس كاع، مولاها الله.